صباح الحب والقمر يشادي، صباح نفحه فل وكادي، صباح الجد والعزمات فينا، صباح الفأل والدنيا سلام تنادي. حبيباتي، سلام خواتاتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وفي صحه جيده. اليوم حبيباتي جبت لكم وصفاتين يعني صيفياتين يجيو بزاف بنانين، يعني صدقوني حبيباتي كنضمن نشكر فيهم قليل. عصير النكتارين ولا عصير الخوخ كما تقدروا ديروا، خلاف كذلك عصير الخوخ مع تحليه الخوخ، خلاف كذلك بالعصير تاع الخوخ. يعني كملوا معايا حبيباتي الفيديو حتى الاخر وتكتشفوا ذلك، يعني يجيو خطيرين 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 في البنه. صدقوني حبيباتي يعني كنضمن نقول لكم بنانين قليل عليهم، يعني كي العصير كي التحليه تجي تحليه كريميه بزاف خطيره في البنه. كملوا معايا حبيباتي كما قلت الفيديو حتى الاخر ان شاء الله، ونتمنى ينال الاعجاب تاعكم. عجبكم حبيباتي الاقتراح ما تبخلوش عليا باللايك لايك لايك لايك، تخليوا لي تعليق مشجع وتشاركوا الفيديو مع الاهل والاصدقاء فضلا وليس امرا. شكرا لكم. نبداو هنايا في المقادير والطريقه في نفس الوقت. نحتاج كميه من الجزر، انا عندي حوالي كيلو من الجزر. وكما هنايا كما كتلاحظوا هنايا عندي صحن مملوء من نكتارين. كما تقدروا تعوضوه بالخوخ، يعني اختيار ليكم، يعني نفس النتيجه. الجزر اكيد بعد ما غسلته هنايا وكسرته كسرته هيدا دوائر دوائر، نحطوه في لاكوكوط نطيب باش يطيب لي بسرعه باش ما يديش الوقت. حطيت حوالي هنايا لتر من الماء، نغلق على لاكوكوط تاعي ونحطو يطيب. هنا خلاف كذلك النكتارين تاعي نحطها في قدره ونحطو يطيب. نتوما خير الحبات اللي يكونوا طايبين مليح مليح. كما قلت تقدروا تستعملوا الخوخ نفس الطريقه ونفس نفس النتيجه. يعني احتاجت الكاس ونص ولا كيلو ونص من السكر، كاس ونص، هذا الكاس تاع 240 ملي، مع لتر من الماء. نحطهم على النار يطيبوا لي حوالي 20 دقيقه. يعني كي نمس فيه كهمي تعبزو هيدا نحيه. هنايا كما كتلاحظوا بعد ما طابوا لي، وهذا الماء اللي طاب فيه نخليه ما نرميهش، نخليه يبرد على جنب. ونروح نقص هذا النكتارين تاعي هنايا قطع قطع ونحيلو العظم اللي فيه. نكملوا كامل ان شاء الله. هنا كيطيب لكم هيدا كي تمسوا بالحبات كها تعبز هيدا، يعني نحيوه. انا جبتو هنايا فرغتو كيما بعد ما كملتو كامل اكيد جبتوه خلطتو حطيتو في الخلاط الكهربائي ونرحيه كامل. كما تقدروا ديروه في البراميكسور. يعني كما كتلاحظوا بعد ما رحيتو كامل في الخلاط الكهربائي. الجزر تاعي بعد ما طاب لي هنايا زيت له هذاك الماء اللي طاب فيه النكتارين، فرغته كامل. زدت هنايا عصير ليمونه مع النكتارين اللي طاب كامل، فرغته كامل. وزدت علبتين من ياورت المشمش. من الاحسن ديروا ياورت الخوخ، انا ما كانش متوفر عندي ياورت الخوخ، استعملت ياورت المشمش علبتين. وانتم بدوكو في الحلاوه، انا جاني في الحلاوه عادي ما زدتش السكر. ونميكسي الكل مع بعضها مليح مليح. يعني هنا رحيت الجزر مع حبه ليمونه عصرتها وصفيتها، مع النكتارين اللي طاب ورحيته في الخلاط الكهربائي، مع علبتين من الياورت الخوخ. انا استعملت المشمش، نتوما من الاحسن استعملوا الخوخ. هنا جاني خاطر بزاف، زدت خففتو شويه بالماء بارد، يعني خرج لكم 4 لترات تماما. وجا بنين بنين بنين، يعني بزاف بزاف بزاف. جربوه وردوا لي الخبر، يعني خطير في البنه صدقوني. تحطوه لضيافكم يحمر لكم وجهكم، يعني جربوا حبيباتي وردوا لي الخبر. انا حطيت العصير تاعي يبرد على جهه، نولي ندير هنايا في التحليه. نحتاج 3 كؤوس من العصير النكتارين ولا الخوخ اللي تخدموه، 3 كؤوس. نخليها على جانب. جبت هذا البسكويت هذا اللي يجي جاف، يعني اي بسكوي عندكم في المنزل، اللي كان عندي موجود في المنزل. استعملت حوالي نص باكي. خلاف كذلك تحليه يعني خطيره في البنه. جربوها حبيباتي وردوا لي الخبر. بعد ما ربيت ما نحيت عفوا البسكويت تاعي،
زدت حوالي 3 ملاعق من المارغرين ذوبت. انا استعملت صال ونعاود نخلط في الكهربائي حتى في الخلاط الكهربائي حتى يتلم الخليط تاعي مليح يجيني مرمل هيدا. نحطو في الكؤوس تاع التحليه ونضغط هيدا بالطريقه هذه. نكملهم كامل ان شاء الله ونكملوا باقي الخطوات. يعني تجي تحليه خلاف كذلك، يعني جربوها حبيباتي المناسبات تاعكم لضيوفكم، يعني تجي بزاف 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 بنينه. يعني صدقوني جربوها حبيباتي وراح تعجبكم، وانا متاكده راح تعجبكم 100% ان شاء الله. انايا في العصير تاعي هذاك اللي درت 3 كؤوس زدت له ملعقتين من النشا المايزينا يكونوا بومبي معمرين مليح مليح، ملاعق كبار يكونوا معمرين مليح. نخلط الكل مع بعضهم بارد في بارد، نحطهم على النار حتى يعقدوا كما كتلاحظوا، حتى يعقد لي يتقل الخليط. نفرغوا في الكؤوس تاعي فوق هذاك الكاطو. نفرغ كامل في الكؤوس. يعني كنت ما نشكر في العصير والتحليه، يعني كليل عليهم صدقوني حبيباتي حتى تجربوهم وراح تكتشفوا ذلك من البنان تاعهم، يعني يجيو بزاف بزاف بنانين وراح تعجب العائله كامل ضيوفكم يعني من البنان تاعهم. بعد ما انا حطيتهم كامل هنايا الكريمه تاعي تاع نكتارين حطيتها كامل في الكؤوس. نخبط بالطريقه هذه باش تجيني معدوله في السطح ونروح نخليهم يبردوا. نحطهم في السليوه هنايا نحطهم في الثلاجه يبردوا لي. بعد ما يحكموا رواحهم يبردوا لي ما طولتش بزاف باش كملت الفيديو معكم. هنايا عندي حبه نكتارين كسيتهم هيدا في الطول باش نزين بهم الكؤوس تاعي. انا خليتهم يحكموا رواحهم شويه فقط وجبتهم الثلاجه وزينهم. يعني نتوما كما حبيتوا التزيين اكيد دائما نقول لكم التزيين اختياري الموجود عندكم. انا ما عجبونيش بالشكل هذا قلبتهم احسن يعني بالطريقه هذه، جاني شويه باهينه هذا احسن. نتوما اكيد كما قلت تزيين اختياري. عند كريم شانتي هنايا ضربتها مع شويه حليب بارد، كما تقدروا تضربوها مع ياورت الخوخ يكون بارد مليح مليح. وضربوا كريم شانتي تاعكم وتجيب لينا بزاف بزاف. ونشكل هيدا وريضات وريضات. واكيد دائما نقول لكم تزيين اختياري. نكملها كامل ان شاء الله ونكملوا باقي الخطوات. وعندي شويه هنايا بقى لينا شويه تاع الكراميل تاع الفلو هذاك تاع الكراميل اللي جي زينت به. انا درت خطوط عشوائيه هيدا. والتحليه تاعنا واجده مع العصير تاعنا تاع النكتارين كما قلت تقدروا ديروا تاع الخوخ تقدروا ديروا تاع النكتارين بنفس الطريقه راح يجيكم بزاف بزاف بزاف. ضربوا عصفورين بحجر في نفس الوقت ديروا العصير يعني لذيذ بزاف بزاف راح يحمر لكم وجهكم مع الضيوف تاعكم على المناسبات تاعكم ان شاء الله. خلاف كذلك مع التحليه يعني في من نفس العصير راح تجي يعني خطيره في البنه. يعني كنتمنى نشكر فيها قليل عليها حتى تجربوها ان شاء الله هو العصير كما قلت وردوا لي الخبر ان شاء الله. حكنا لنهايه الفيديو. نتمنى حبيباتي يعجبكم الاكثر حتى نهار اليوم. ما تبخلوش عليا باللايك بتعليق مشجع تشاركوا الفيديو مع الاهل والاصدقاء. شكرا لكم. يعني كما قلت حبيباتي نزيد برك ملاحظه يعني تجي تحليه كريميه بزاف بنينه. شكرا لكم.